انت فيك نفس وروح وجسم. النفس دي جواك. في درجة الإحسان نفسك تبقى نفس مطمئنة، نفسك تبقى نفس إيه؟ إنما عايشة خلاص. لما تبلغ بقى الفناء بتاع درجة الإحسان تحس بروح الله تسري فيك. انت مش حاسس، انت دلوقتي مش حاسس بحاجة، انت حاسس دلوقتي وانت قاعد ان انت شايف وانت اللي بتعقل وانت اللي بتقول وانت اللي بتسوي خلاص كده. لا، في الحقيقة ان اللي بيعقل عقلك ده مش عقلك انت. لازم تبلغ درجة ان يكون الله هو يدك التي تبطش بها، وعينك التي تبصر بها، وسمعك الذي، وعقلك الذي تعقل به. يعني لازم عقلك اللي بتعقل بيه ده هو ده برضه. انت واخد بالك؟ دي تبلغها ازاي؟ بعد بقى ما تبلغ هذه المرتبة اللي هي مرتبة الفناء في درجة الإحسان، تحس بقى بروح ربنا بتسري فيك. أول ما تسري في مسامعك، فتسمع ربنا سبحانه وتعالى بيخاطبك من جواك بخطابات إلهية وواردات ربانية، ويبدأ كل جسمك وكل حواسك تبدأ تحسد سمعك على ما هو يراه من الجمال. وبعدين بقى يبدأ هذا الإحساس يسري فيك بقى حتة بعد حتة، سمع ومشاهدة وبصر و لحد ما نفسك نفسها تتروحن، ما تبقاش في نفس. الكافر بيعمل ايه في نفسه؟ خلي بالك، الكافر ربنا مديله روح من عنده، روح زي الألماظ من الله. هو بيعمل ايه في روحه دي؟ بينفسنها. يعني خد حتة الألماظ دي وحطها في المجاري، وعشان كده هو يدخل النار ويخلد فيها، مش عشان بيعمل ذنوب. لا، لما يقفوا على النار إذ وقفوا على ايه؟ قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى. قال فذوقوا بقى. الحق بقى انكم عملتوا ايه؟ انكم نفسنتوا أرواحكم، فأصبحت أرواحكم، ماتت أرواحكم وبقت نفس. إنما المؤمن بيخلي نفسه بقت إيه؟ روح. فيجي ملك الموت عشان يقبض النفس ما يلاقيش نفس، يلاقيه خلاص هو انتقل من زمان فما يموتش، لأن الحقيقة ما فيش حاجة عند المؤمن اسمها موت. ظاهر الأمر في حياة وموت، إنما باطن الأمر كلها حياة. والميت عارف إنه حي. أنت فاكرك إن المات ده بيبقى فاكر إنه مات؟ لا، هو عارف من نفسه إنه حي، وبيسأل ويجيب كل حاجة وشايف تقول لي مات إيه يا عم؟ فما حدش يقول إن في حاجة اسمها موت، هو كلها حياة، ولكن ده بينتقل من حياة يعني إلى حياة دائمة، يعني ملهاش حدود، مش كده ولا إيه؟ فبتبدأ بقى تدب فيه الغيرة. هذا الرجل اللي الحياة سارت فيه جواه بقى، وابتدى بقى يشوف بنور ربنا بقى، بيغير على الله من نفسه. يقول أنا نفسي أقل بكثير من إن أنا يعني إيه، إن ربنا يعني إن حبيبتي أو محبوبتي يعني تظهر لي بهذا المظهر. فهذه الغيرة من مقتضيات الإيه؟ المحبة. فبيقول لها يكفيني حبي لك وحبك لي، يعني ايه، انا كفايه، يعني انا كفايه ان انا احبك وانت يعني، بس مش هجيب سيرتك على لساني، ما اقدرش. مش الراجل جات له قال لها ايه ليلى لما جات له قال لها اذهبي عني فقد شغلت بحبك عنك. يعني انا دلوقتي مشغول بحبك، اغار عليك ان تأتي بفؤادي او ان اراك بعيني، انما انا مشغول بايه؟ ولذلك النبي قال اللهم اني اسألك حبك. اسألك ايه؟ حبك، انا عاوز حبك. الحاجات، انما اغار عليها ان اهيم بغيرها
وأعرف مقداري فأنكر غيرتي. مش قال كده بالفعل؟ الغيرة دي حاجة حسية من مقتضيات الوجود، يبقى اللي بيغير ده لسه موجود. لما بقى يفنى كلية ويبقى عدم محض ويظهر فيه الله سبحانه وتعالى، ما يبقاش فيه حاجة اسمها غيرة أصلا، ما يبقاش فيه حاجة اسمها صفة من الصفات. يبقى هو ملوش أي صفة وملوش أي وجود وملوش، ويظهر فيه مين؟ الله سبحانه وتعالى. ويصير باقيا ببقاء الله. ويصير باقيا بإيه؟ إنما الناس باقية بإبقاء الله. يعني أنت باقي بس بإبقاء إيه؟ الله. إنما اللي هو بقى حصل له الحاجات اللي احنا قلناها ديت، يبقى باقي ببقاء الله، دائم بدوام، لأنه خلاص هو بقى عدم وربنا الباقي هو اللي ظاهر فيه، يبقى خلاص. إنما الجنة والنار وحضرتك باقي بإبقاء مين؟ الله. إذا كان يا أخي لو واحد مات عشان بيدافع عن شوية فلوس، وهي أخس الأشياء، من مات دون ماله فهو إيه؟ شهيد. امال اللي يموت بقى وهو في هذا الطريق، في طريق الحب، يبقى إيه؟ يبقى إيه؟ يبقى أعلى من الشهيد بكثير. بس خلي بالك، هذا الطريق محاط. إذا كانت الجنة الحسية اللي فيها شوية أكل وشرب وستات وحاجات حلوة قد حفت بالمكاره، حفت الجنة بالإيه؟ فكيف بقى بهذه الجنة اللي هي جنة الحب، اللي هي بقى اللي هو ربنا سبحانه وتعالى. ما هو ربنا ده هو جنة الجنة ونعيم النعيم. تحف بإيه بقى؟ مش بالمكاره بقى، ده تحف بالقتل والموت لازم انت يعني تبقى مستبيع، ما يهمكش من اي حاجة عشان تدخل السكة ديت. ادخل، ما يهمكش والله، ادخل يا اخي.